اخر ليفل من الفريم وركس هنتكلم عليه هو الهاي ليفل، اللي هو زي ما اتكلمنا الفريم ورك بيبقى فاهم يعني ايه نيورال نتورك، يعني ايه لايرز في النيورال نتورك واسمائهم، وطبعا فاهم الانواع الاوبجكتيف فانكشنز والاوبتمايزيشن زي تنسور فلو او زي الميد ليفل. اكزامبل للفريم وركس دي هنتكلم عليه هو كيرس. كيرس هو فريم ورك مبني ممكن نفكر فيه على انه abstraction layer on top of TensorFlow، وممكن يكون كمان on top of Theano، بمعنى انه كيرس بيعرف حاجه اسمها باك اند، والباك اند ده ممكن اكونفيجره لكيرس ان انا اقول له اشتغل مع TensorFlow او مع Theano. والانستوليشن بتاعه كالعاده هو بينترفيس مع بايثون بسهوله جدا، والانستوليشن يوزنج pip install keras بيشتغل بسهوله. هم نفس الاربعه ingredients والاربعه steps هم defining الموديل، defining الاوبجكتيف او اللوس فانكشن، الاوبتمايزيشن والداتا. لو جينا نبص على الستراكشر بتاع الكيرس هنلاقيه سيمبل. انا اخترت كومبلكس ابلكيشن وهو السنتمنت كلاسيفيكيشن، بمعنى ان انا عندي شويه تكست ومحتاج ان انا اكلاسيفاي السنتمنت او الاوبينيون اللي جوه التكست ده، ان انا اشوف هل هو بوزيتيف او نيجاتيف اكوردنج للكونتنت بتاعه. فالكود هنا مستخدم حاجه اسمها embedding layer، مستخدم حاجه اسمها LSTM وده نوع من recurrent neural networks، مستخدم layer اسمها dense اللي هي الفولي كونكتد layer. كل الحاجات دي احنا جايبينها هنا رغم ان احنا لسه ما خدناهاش وما اتكلمناش عليها، لكن احنا عايزين نشوف قد ايه الفريم ورك سهل ان احنا ايفن ممكن نستخدم حاجه واحنا مش عارفين بيلت ان ازاي من جوه ونبني موديل كومبلكس زي ده. فبيبتدي ان احنا بنعرف الداتا جايه من حاجه اسمها IMDb، دي داتا للموفي ريفيوز، ريفيوز الناس بتقولها على الافلام وريتد بالريتس اللي الناس بتحطها. فبنلود الداتا دي اوريدي بيلت ان في بايثون باكج ممكن نستخدمه IMDb. فبنلود التريننج والتستنج داتا، وبعدين بنقول له ابني حاجه اسمها سيكوينشال موديل. سيكوينشال موديل يعني موديل مبني من مجموعه لايرز هيراريكال فوق بعضها، ستاكت فوق بعضها. وبعدين بنبتدي الموديل اللي احنا ابتديناه ده نقول له موديل دوت اد وندي له اسم اللايرز اللي هنحطها. كل لاير بتاخد الانبوت سايز من اللي قبلها، وبنحتاج نعرف ايه الاوتبوت سايز. اول لاير باي ديفولت الانبوت بتاعها هو الانبوت بتاع النتورك ككل، واخر لاير هو الاوتبوت بتاع النتورك برضه. فاول واحده بنقول موديل دوت اد امبيدنج لاير. الامبيدنج لاير دي لاير بتاخد الكلمات. الكلمات بنعبر عنها باندكس في حاجه اسمها فوكابلري فيكتور. بنتخيل ان احنا مثلا عندنا في اللانجوج وليكن 100,000 كلمه، وكل كلمه بنعبر عنها باندكس. الامبيدنج لاير هدفها انها تماب الاندكس ده لفيكتور بطول معين، في الحاله دي احنا مدين له طول 128، والفيكتور ده الطول بتاعه هو الاوتبوت بتاع الامبيدنج لاير. اوتبوت الامبيدنج لاير بيخش على النكست لاير اللي هي ريكرنت نيورال نتورك من نوع اسمه LSTM او لونج شورت تيرم ميموري. برضو احنا هنتكلم عنه بعد شويه في الريكرنت نيورال نتورك، بس فور ناو انا افترض ان هو لاير بتاخد الانبوت بتاع اللي قبلها وتطلع السايز اللي احنا عايزينه، اللي هو في الحاله دي برضو 128. وبنعرف هنا دروب اوت، بنقول له دروب الويتس بنسبه 20%، يعني ببروبابيلتي 20% هندروب 20% من الويتس راندوملي كل شويه عشان نمنع الاوفر فيتنج. بعد كده بناد دنس لاير. يعني ايه دنس لاير؟ يعني فولي كونكتد لاير، وهي دي اللي احنا اتعاملنا معاها لغايه دلوقتي. والدنس لاير دي بتطلع اوتبوت واحد. وبعد كده بناد الاكتيفيشن لاير اللي هي سيجمويد، والسيجمويد لاير دي هي اللي بتطلع لي الباينري كلاسيفيكيشن، اكني بعمل لوجيستيك ريجريشن، هل هو 0 او 1 يعني بوزيتيف او نيجاتيف. لغايه هنا انا كده بنيت الموديل، ودي اول ستيب زي ما اتفقنا زي تنسور فلو بالظبط، بس زي ما احنا شايفين الموديل كومبلكس وفيه لايرز، ونلاحظ ان هو فاهم اسماء اللايرز بتاعه النيورال نتورك مش بس اوبتمايزيشن وجريدينتس وحاجات زي كده. بعد كده هقول له كومبايل الموديل ده موديل دوت كومبايل، وادي له بقيه البارامترز بتاعه البروبلم. اول حاجه هقول له اسم اللوس فانكشن، فهنا باينري كروس انتروبي،
يعني كروس انتروبي زي اللي اتعودنا عليها بس فور باينري كلاسيفيكيشن، اللي هي زي اللوجيستيك ريجريشن. بعد كده هقول له اسم الاوبتمايزر، ممكن يكون ستوكاستيك جريدينت ديسنت، هنا مديله حاجه اسمها ادم ادابتيف مومنتم، دي برضو نوع من الاوبتمايزيشن تكنيكس. وبعد كده اقول له المترك اللي هتطلعها في الاخر هي الاكيورسي، بمعنى كام اكزامبل كان كوركتلي كلاسيفايد والبرسنتج بتاعتهم من التوتال. لغايه دلوقتي عملنا اكننا بنينا الجراف زي في تنسور فلو بالظبط. محتاج ان انا اعمل حاجه اسمها فيت للموديل. فيت الموديل يعني ابتدي تريننج ودور على البارامترز اللي بتمينيمايز الكوست فانكشن اللي احنا عرفناه. فيتنج الموديل ده لازم ياخد الداتا ترين والاكس ترين والواي ترين، واقول له الباتش سايز اللي هيشتغل عليه، واقول له عدد الايبوكس. لاحظ هنا مفيش لوبس خالص زي المره اللي فاتت، مش محتاج اعمل اي حاجه غير موديل دوت فيت. واقول له الفاليديشن داتا كمان اللي هي في الحاله دي هي التست داتا. بعد موديل دوت فيت هو بيبتدي يران الايبوكس ويران الباتشز ويعمل كل حاجه، وبيابديت الموديل بالبارامترز اللي بتمينيمايز الكوست فانكشن. بعد كده انا ممكن اقول له ايفالويت الموديل ده على التست داتا. زي ما اتفقنا انا المينيمم انترفيسز للموديل ممكن تكون ترين وتست وبريدكت. فموديل دوت ايفالويت دي هي زي البريدكت، يعني خد انبوت ورجع لي ايه الاوتبوت المقابل ليه. موديل ايفالويت زي التست لانها بترجع الاكيرسي والسكور. بس هو ده كل المطلوب في كيرس.